عليكم ومرحبا بكم مجددا في قناة فاتي ديليس. ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم خيرت لكم وصفة خفيفة ما تاخدش وقت، اللي هي لو غاتو او بوم. دونك اليكم المقادير التالية. عندكم هنايا 160 غرام فرينة توتوزاج، عندكم 120 غرام سكر كريستاليزي، 120 غرام تاع مارغرين ولا زبدة ولا تقدروا تعوضوها بالزيت. عندكم هنايا 3 حبات بيض، زوج ولا 3 حبات بوم يكونوا شويه صغار مقشرين ومقطعين اون دي، 10 غرامات تاع ليفور شيميك و10 غرامات تاع لافاني. اذا راح نبداو هاد لو غاتو. كيما راكم تشوفون راح نستعمل جوست لو باتور، مي نتوما تقدروا ديروا لو باتور ولا ديروا بالفوي، يعني كيما تحبوا. هذه سيت اون ريسيت خفيفه ما تطلبش يعني ان بيتران ولا. دونك نبداو نديرو. اولا لا بروميير دي شوز نديروها هما نديرو لي زو افيك، نزيدو لو سكر، نزيد لافاني هايديك. دونك هادو نخلطوهم بلو باتور حتى يطلعوا شويه، يعني يولوا لا كولور تاعهم تولي شويه بيضاء. الوغ كيما راكم تشوفوا هاوليك لو ميلونج. دونك رجعنا شغل بيض وطلع لنا غير شويه. دونك هنايا ندير اسمو لو بور. باردون، نخلط لو بور، تحبوا تذوبوه نخلطو دوكا لو بور ونعاودو نديرو لا فارين. الوغ ميتنون نديرو لا فارين هايليك 160 غرام دو فارين، نزيدو لها 10 غرام دو ليفور شيميك. دونك هادو نخلطوهم. الوغ نزيدو لي بوم داخل لا بات ونخلطوهم تاني. دونك هنا نستعمل برك لا ماريس، دونك انا با بيزوان دو ميتر ديوتيليزي لو باتور. دونك نقدروا نديروها غير بلا ماريس هايليك. دونك هنا لاباط تاعي جاتني شويه شغل شاده روحها شويه، سي نورمال باسكو درت لو بور تاعي درتو اون بوماد. مي نتوما لو كان ديرو باغ اكزومبل الزيت تجيكم شويه جاريه، انا في الفوغ اللي رايحه تطلق روحها. فوالا هايبه كيفاش تجيكم لاباط. دونك نديروها دون زي مول. الوغ هاوليك انا موجود هاد لو بتي مول. نتوما عندكم واحد كيما هذا ديروها كيما هكا. دونك درتلو شويه تاع لو بور لداخل ولا ديروا شويه تاع الزيت باش ما يلصقناش. الوغ نفرغوا هاد لو غاتو لداخل. فوالا يعني سيتي اون بتيت كونتيتي، ما يطلبش مول كبير ولا، يعني ا بوبري مول تاع 25 sur 25 سنتيمتر يكفيكم هاكاك. دونك اون فا ايطالي نوتر بات هنا. فوالا من بعد اون فا فير دي ترانش دو بوم من الفوق. فوالا دونك اون فا ديكوبي لو بوم اون لاميل ونديروهم الفوق. هذا اخواتي هم ليك لي بوم. دونك قشرتهم وقطعتهم اون لاميل هكذا. فوالا نقطعهم هكذا اون لاميل. اون فا لي ديسبوزي سور لو غاتو. دوك نوريكم. دونك نديرو هكذا هكاك. دونك ندخلوهم داخل لو غاتو. جو في فو مونطري هايليك. دونك نديرو 2 رونجي. دونك فوالا دونك راح نديرو ا بوبري 3 رونجي. هاد لا سيرفاس تاع لو غاتو تدينا ا بوبري 3 رونجي. مي نتوما اللي عندكم مول مضيق ولا تديلكم 2 رونجي ولا 3. دونك سي باغي هاوليك. on va le disposer كامل هكذايا. صدقوني يعني سي ان تري بون غاتو خفيف. سيرتو مليح في شهر تاع رمضان في السهرة.
هاوليك كيما راكم تشوفوا. دونك نزيدو تخوازيام رونجي منا منهم كامل. الوغ فوالا كيفاش يجيكم هكذا. انا جاوني 3 تاع لي رونجي، دونك سا ديبون نتوما شحال يجوكم. نديرو دوكا في الفوغ ابخي 30 à 35 مينوت ان شاء الله يطيب لنا. اذا هاوليك نوتر غاتو او طاب كيما راكم تشوفوا، جاي شويه دوغي. لي بوم تاني تحمروا لنا شويه. دونك نديرو ان كوش تاع لا جولي. هذه سي اون جولي ابريكو، ولا عندكم اون جولي نوتر ديروا لا جولي نوتر. هايليك ça va lui donner un très bel aspect. يجي un peu brillant. Voilà. دونك فوالا نوتر غاتو طاب. دونك درتلو شويه تاع لا جولي، حنا زدتلو برك شويه تاع لو ديكور جوست بور دوني ان بو ديكور، ان بو دو نوا دو كوكو sur les côtés و في الميليو. تحبوا ديروه، تحبوا تخلوه جوست افيك لا جولي كيما تحبوا. دونك هذه هي. نقطع لكم برك ان مورسو تشوفوه من الداخل كيفاش عامل. فوالا هايليك فريمون il est très très bon. نقطع لكم تشوفوه الداخل كيفاش عامل. فوالا دونك هاوليك كيفاش داير من الداخل. عندكم ميم لي مورسو دو بوم ils sont à l'intérieur. دونك سي تري تري بون. يعني جربوا في الدار، يعني سهل التحضير. اذا هذه هي اخواتي. نتمنى يعني ان شاء الله تكونوا فهمتوا لا غوصه تاع اليوم، يعني حاجه سهله ماشي صعيبه، جربوها في الدار. اذا نقول لكم بقاو على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. الى اللقاء.